إذا جوزك عم بيحلم بوحدة بتشتغل معه، بتعتقدي؟ إذا حلوة بيصلي إنه ما يخلص الحلم. هيدي الثقة. ما عندهم حدا حلو بالشغل. بده وحدة أهضم. إيه بس الأولوية إلي، بس هو عم يحلم فيها بس. لأن هي بتتحشر فيها. يا مجوزين، الأحد بعد الأخبار على الجديد.